الحمد لله، اليوم رانا استفدنا، جا سيد الوالي عندنا واستفدنا من الغاز، غاز المدينة و éclairage public في نهار، ونشكر جزيل الشكر السيد الوالي والسلطات المحلية. طلقونا الغاز الحمد لله يا ربي، استنينا شحال بزاف بزاف استنينا، الحمد لله يا ربي فرج علينا. عانينا بزاف، عانينا 53 سنة وحنا نعانوا، الحمد لله اليوم ربي داروا لنا هذه النعمة نشكرهم. والحمد لله اليوم فرج علينا بمناسبة هذه الاستقلال 60 للجزائر. نحيو نشكر الرئيس، نشكر والي ولاية سعيدة على هذه المبادرة. سمعنا الزغاريد، سمعنا الاهازيج، يعني راه ان شاء الله هذه يدخل دائما السياسة تاع الدولة لتحسين الاطار المعيشي لساكنه. واليوم يعني ان شاء الله راه هذه الانجازات، انجازات تاع الرئيس، التعهدات اللي التزم بها في التعهدات في البرنامج اليوم راهي تتجسد.